السلام عليكم سيداتي سادتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ كاين الاحوال؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله هنقدموا لكم طبق لي باط بلي شامبينيون، كيجيو بحال هكا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي، قناه سفيان المايسترو. دابا غنوريكم المقادير باش مشوفين. في المقادير غادي نستعملوا المقادير التاليه: غنديروا حبه ديال البصله مشلضه، غادي نديروا لاداند مقطع، او تقدروا تستعملوا صدر ديال الدجاج وتقطعوا طريفات صغار. هنايا استعملت لي شامبينيون، كيف كتشوفوا انا عندي شامبينيون طري. اللي ما لقاش شامبينيون طري يقدر يدير المعلب، راه موجود في المحلات التجاريه. عندي هنايا فرماج حمر محكوك، زيت بلديه، الصوجا كيف كتشوفوا معايا الصوجا، شويه الملحه، البزار، القشده الطاريه ديال الطياب. كاين هذا النوع هذا كيف كتشوفوا معايا في الصوره، وكاين هذا النوع هذا راه موجودين بكثره في المحلات ديال الطياب. كنعاودها وكنكررها ديال الطياب. لي باط انا استعملت هذا النوع هذا، نتوما تقدروا تستعملوا اي نوع عندكم موجود في الدار، او النوع اللي كتحبوه نتوما. عندنا هنا معلقه كبيره ديال الزبده، ورقه سيدنا موسى. ما تمشوا بعيد، دابا غندوزو مرحله التحضير. سيداتي سادتي، نبداو على بركه الله. هنايا عندي هاد الكاسرونه هادي درنا فيها الماء باش نغليو فيه لي باط ديالنا. نشعلو عليهم هنا في الوطا، نديرو ورق سيدنا موسى، ندير شويه الملحه كيف كتشوفوا معايا، نديرو شويه البزار، نديرو القليل تقريبا معلقه صغيره ديال زيت العود، زيت البلديه، ونخليوها بما غلات شويه عاش نضيفو عليها لي باط. هنايا غنديرو زبده بلديه، نشعلو عليه البوطه، نقصو عليها، ندير الزبده بحال هكا، نخليوها تذوب واحد شويه. غير تذوب الزبده ونضيفو عليها البصله اللي شلضناها قبيله. تقدروا تضيفوا عليها شويه زيت البلديه ماشي مشكل، غير انا كنبغي نطيبها ديريكت بالزبده والبصله. هاي الزبده ديالنا كتذوب، هاد لي باط هادو لاصوص الشامبينيون كتجي زوينه، واحد المذاق هائل فيها. دابا نضيفو البصله مشلضه كيف قلت لكم قبيله،
بصله وحده متوسطه، ما كبيره ما صغيره. نحركو مزيان. نستمروا في التحريك بحال هكا. دابا ديروا بزار القليل من الملح، حركوا المقادير ديالنا مزيان. دابا نضيفو قطع ديال لادانت كما قطعناه قبيله. نحركو مزيان. ونخليهم يطيبوا فوق نار مهيله. هادي الباط هادي راه كيستعملوها بزاف في لي غوستورو الكبار. ما تنساوش الدعم ديالكم بلايك والاشتراك في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد. نخليوه على جنب. دابا نضيفو لي باط. نجيبو معلقه كبيره نحركو بها لي باط. كيف كتشوفوا هادشي بدا كيطيب. نستمروا في التحريك. نحركو مزيان. نحركو لي بات هي. كيف كتشوفوا العدد ديالنا ها هو قرب يطيب. كنستمروا في التحريك مزيان. غير كنشوفوه طاب واحد شويه وكنحيدوه وكنديروا لي شامبينيون حتى هما يطيبوا. خليوكم معايا. ما تنسوش الاشتراك في القناه، ديروا ابوني، ديروا لايك باش ديما يوصلكم الجديد. واللي بغى نوجدو ليه شي شهيوي يخلينا في التعليق، يدير تعليق ويخلينا الشهيوي اللي بغا نوجدو ليه نوجدوها ليه.
كتشوفوا اللبن ديالنا طاب. دابا غنجيبو شي طبيسين ونحيدو اللبن هذا ونخليو البصله، ما نحيدوش كلشي، نخليو البصله ونحيدو غير اللبن بوحدو. خليكم معايا باش مشوفين. دابا غنحيدو كيف قلت لكم، نحيدو دابا اللبن ديالنا، نحاول نهزوش مع البصله بزاف، نحاول نحيدو غير اللبن بوحدو كيف كتشوفوا. شكرا كاع الناس اللي كيتيقوا فينا، كيشاهدونا وكيدعمونا بالاشتراك. انا الطبخ عندي هوايه وشحال هادي كانت عندي رغبه باش نكون شاف كبير. دابا نحطو اللبن على جنب، ونضيفو لي شامبينيو ديالنا، نضيفو كامل. نحركوه مع ديك البصله والزبده. اللي ما عندوش لي شامبينيو طري يقدر يستعمل المعلب، ماشي مشكل كيف قلت لكم في الاول. نستمروا في التحريك ديالو حتى يبان لنا طاح، يعني داب. الباط ديالنا كيف كتشوفوا ها هي كتغلى. كيف كتشوفوا حنا كنخلطوا ولي شامبونيو تخلط مع البصله. استمروا بالتحريك. كيف كتشوفوا معايا لي شامبينيو ديالنا بدا يطيب شويه. خليوه على جنب. نشوفوا لي بار ديالنا فين وصلات. هانتوما كنشوفوا لي بار ديالنا نخليهم فوقهم العافيه، وديما العافيه كتكون مهيله.
نحركهم بحال هكا، هما بداو كيطيحوا. استمروا في التحريك ديالها. كيف كتشوفوا لي باد ديالنا ها هي طابت. دابا غنطفيو عليها البوطه ونصفيوها في الماء، عفوا نصفيوها في الصفايه. بعد ما خلينا لي باد ديالنا كتصفى، دابا لي باد هادو لي شامبيون ديالنا هما طابو. دابا غنضيفو عليهم القشده الطريه. كيف كتشوفوا القشده الطريه ضفناها دابا. نستمروا في التحريك ديالها. نحركوها مزيان. نحركوها مزيان هنا كما هكا. كيف كتشوفوا نخليوها تغلى واحد شويه. نستمروا في التحريك ديالها. كتجي رائعه ملي كطيب، وما غاديش تندموا الا جربتوها، غتولوا مدمنين عليها. دابا غنضيفو الصوجا تقريبا معلقه صغيره، على حسب اللون اللي بغيتو نتوما. انا كنبغي شويه تكون مغلوقه بزاف، كتجي بحال الكريم، لون كريمي. واللي بغاها خفيفه شويه اللي بيدير سميكه الصوجا. غير الصوجا فيه انواع، فيه هاد النوع هادي كتكون شويه كتكون ثقيله، وكاين اخرى كتكون شويه سائله خفيفه. يعني الخفيفه دير معلقه كبيره ولا جوج معالق كبار، بالنسبه هذه اللي ثقيله كدير غير معلقه صغيره على حسب اللون اللي بغيتي نتيا. غنحركو بحال هكا حتى تطبخ كيف كتشوفوا في الفيديو. هانتوما العافيه ديما كتبقى مهيله، نخليوها تطبخ. ملي تطبخ غنضيفو عليها دوك الطريفات ديال لاداند. كيف كتشوفوا ها هي كتطبخ. دابا نجيبو لاداند ديالنا، نكبو عليها. نحركو حتى ينسجم لينا لاداند مع الشامبينيون وياخد اللون ديالو. كيف كتشوفوا دابا غنضيفو عليها شويه ديال الفرماج محكوك
غير قليل، تقريبا نص ديال الكميه اللي درنا قبيله كيف كتشوفوا. النص الاخر للتزيين. نحركوا المكونات. نحركوا مزيان حتى تغسل لينا لاصوص. ما تمشيو بعيد، خليكم معايا. من بعد ما بدات تقال لينا تقالت لاصوص، دابا نضيفو عليها لي باط ديالنا. ونحركو المكونات كامله. كيف كتشوفوا لي باط خداو اللون ديال لاصوص. نخليوه تقريبا واحد 5 دقائق ونحيدوه. 5 دقائق ونحيدوه ان شاء الله. ما تمشيو بعيد، نتلاقاو نشوفوا الشكل ديالها الاخير. كيف كتشوفوا ها هو الشكل ديالها الاخير. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. بالصحة والعافية، إلى اللقاء في فيديو جديد. شكرا على المشاهدة.